شوي مي حامض، يطلع كلش طيب. طلعت الطماطم من الجهاز، خليتها بكوام شوي، همين ذوبتها بفلفل. راح اقلي الباذنجان. الجو عندنا ظلمة، مطر كئيب، اسكتوا خلوها، والله كآبة full. لحم باذنجان واخليه هيجي واضغط عليه يسحب كل الماي، ما يسحب هالقد دهن، يعني من تاكلوا ترتاحون بالاكل. اضغطوا عليه يطلع كل الماي من عنده، ينسحب وما يمص هالقد دهن. حبايبي هاي شكل الباقلة صارت، شوفوا استوت، بس ضيفوا لها مي لومي حامض، كلش طيبة تصير. هذا هو سفرتنا لليوم، الباذنجان المقلي والطماطم والباقلة. أتمنى تعجبكم. تمن مرقة مال البارحة باقي شوية، طبخت تمن جديد.